كان يا ما كان في قرية هادئة تقع بين الجبال الضبابية، عاش عجوز حكيم معروف بأساليبه الغريبة والصعبة في التعليم، وكان الجميع في القرية يتحدثون عنه. هذا العجوز الذي اشتهر بكونه معلما شديد الصعوبة لم يكن يتبع الطرق التقليدية في التوجيه أو النصيحة، بل كان يعتمد على منهجية تتحدى العقل والروح. كانوا يقولون إنه لا يبقي تلميذا بجانبه إلا بعد أن يحطم غروره ويجعله يواجه ذاته كأنه يواجه مرآة عميقة. وكان يقال عن أساليبه: لماذا هو قاس جدا؟ فالبعض كان يراه شديد الحدة، لكن آخرين كانوا يعتقدون أن هناك حكمة خفية وراء هذه الأساليب. ذات يوم جاء شاب من القرية المجاورة إلى القرية حيث يعيش العجوز الحكيم. كان قد سمع عن قوته وقدرته على كشف أعماق النفس. لقد عاش الشاب حياة مليئة بالوفرة، وحقق طموحات كبيرة، وجمع ثروة ومعرفة واسعة، إلا أن ذلك لم يملأ فراغه العميق، بل كأنه ازداد. شعر الشاب بأن هناك شيئا غائبا، شيئا لم تفلح النجاحات في منحه إياه. انتظر أياما مستعدا لمقابلة العجوز، وأخيرا سمح له بالدخول. جلس الشاب أمام العجوز الحكيم الذي كان يجلس في هدوء كامل، ينظر إلى الأرض وكأنه يتأمل شيئا بعيدا. ثم رفع الحكيم بصره وسأله بصوت هادئ لكنه قوي: لماذا أتيت إلى هنا؟ شعر الشاب بأنه مكشوف تماما تحت نظراته، وأجاب بصوت خافت: يا معلمي، لدي كل شيء يمكن أن يريده الإنسان، لكني لا أشعر بأي شيء. حققت الإنجازات وجمعت المعرفة وملكت المال، لكن الشعور بالفراغ يزداد عمقا. أريدك أن تعلمني كيف أملأ هذا الفراغ. ظل العجوز ينظر إليه بصمت، وكأن إجابته لم تكن مفاجئة. ثم أشار إلى ممر جبلي مرتفع وقال: سر معي. خرج الاثنان من القرية وسارا في صمت تام، يصعدان الجبل في طريق وعر لم يكن سهلا. كان الجبل شاهقا، والهواء مشبعا برائحة الطين الرطب والنباتات البرية، ومع كل خطوة يشعر الشاب بثقل على صدره. وأخيرا بعد وقت طويل من الصعود، وصلا إلى حافة تطل على واد عميق وفسيح، حيث كان المشهد أمامهما يخلط بين الغابات الخضراء الداكنة والجبال البعيدة التي تلتقي بالسماء، والنهر المتعرج الذي يخترق الوديان. قال العجوز الحكيم بهدوء: انظر، ماذا ترى؟ نظر الشاب إلى الأفق المترامي وقال: أرى جبالا وغابات وأنهارا تمتد إلى أقصى مدى، إنه منظر رائع. ابتسم العجوز وأردف قائلا: نعم، ولكن كل هذا بعيد عن متناولك هنا. ارتبك الشاب للحظة وسأله: ماذا تقصد؟ التقط العجوز حصاة صغيرة من الأرض وألقاها عن الحافة قائلا: اذهب وأمسك بتلك الحصاة. نظر الشاب إلى الحافة الوعرة ونظر إلى الأسفل حيث اختفت الحصاة في الوادي السحيق، وقال في دهشة: لكن هذا مستحيل، حتى لو حاولت فإن حياتي ستكون الثمن. ابتسم الحكيم مرة أخرى قائلا: ومع ذلك تمضي حياتك كلها وأنت تحاول التمسك بما يختفي عن متناولك. تسعى وراء ما هو دائما بعيد، تتشبث بما تخسره في كل مرة، وتستمر في ملاحقة هذا الفراغ الذي لا يمتلئ، حتى عندما تنجح في إمساك شيء تشعر بلحظة من الرضا، لكن سرعان ما يعود الفراغ ليملأك. ساد صمت عميق بينهما. فكر الشاب في كلام الحكيم،
ثم سأل بعد لحظة من التأمل: وماذا أفعل إذن؟ كيف يمكنني أن أجد شيئا يدوم؟ نظر إليه الحكيم وبدا في عينيه بصيص من العطف والإصرار، وقال: عد معي إلى القرية. على مدار الأيام التالية وضع العجوز الحكيم الشاب في اختبارات لا نهاية لها، كانت مهاما متناقضة، بعضها يتطلب جهدا شاقا والبعض الآخر يبدو بلا معنى. أحيانا كان يطلب منه قضاء ساعات في تأمل أزهار الحديقة، وأحيانا أخرى يأمره بنقل الحجارة من مكان لآخر في صمت تام، وفي أيام معينة كان يجعله يتأمل شروق الشمس من زاوية معينة في القرية، وفي اليوم التالي يطلب منه الجلوس في الظل بعيداً عن الضوء. كان الشاب يشعر بالإحباط، خاصة عندما كان الحكيم يطرح عليه أسئلة ثم يناقض إجاباته في اليوم التالي. وفي أحد الأيام قال الشاب بانزعاج: أخبرتني أن أسير في هذا الاتجاه بالأمس، واليوم تطلب مني أن أسير في الاتجاه المعاكس. لا أفهم، كلما اعتقدت أنني بدأت أفهم شيئا تتركه في منتصف الطريق. كان العجوز يبتسم برفق ورد عليه قائلا: تعلم السير في جميع المسارات دون أن تتعلق بها. وذات مساء وقد بلغ الشاب من الإرهاق حدا لم يعد يحتمل، واجه الحكيم قائلا: تخدعني وتربكني وتطلب مني المستحيل، أخبرتني بشيء ثم تقول لي شيئا آخر. لقد تعبت من أن تتلاعب بي، أشعر وكأنني أضعت نفسي في هذه الدائرة المفرغة التي لا نهاية لها. نظر إليه العجوز بوجه هادئ ولكنه صارم هذه المرة، وقال: لأن هذه هي الطريقة الوحيدة التي يمكن بها إفراغ الكأس. ظل الشاب صامتا إذ لم يفهم تماما ما يقصده. عندها أكمل الحكيم حديثه قائلا: جئت إلي مملوءا بأحلامك، برغباتك، بأحمالك، ملأت نفسك بالأشياء والأفكار، وكلما جمعت المزيد ازداد الفراغ داخلك. لكن حينما تسير في كل الاتجاهات دون أن تتعلق بشيء منها، حينها فقط يتضح لك الطريق. أسيرك عبر هذه الطرق المتعددة لأجعلك ترى بنفسك أنه لا فرق بينها، كلها تؤدي إلى نفس الفراغ الذي بداخلك. حتى تتخلى عن حاجتك للامتلاء، سيظل الفراغ رفيقك مهما جمعت. كانت كلمات الحكيم كصاعقة أضاءت ظلام الشاب الداخلي، وكأن عبئا كان يحمل ثقله قد بدأ يتلاشى. قال بصوت مليء بالاحترام والتواضع: إذن هل الامتلاء الذي أبحث عنه يمكن أن يكون في قبول الفراغ؟ ابتسم العجوز بحنان وقال: نعم يا بني، الحياة ليست في ملء الفراغ بأشياء مؤقتة، بل في التسامح مع وجوده والسماح له بأن يكون جزءا من تجربتك. عندما تتوقف عن جمع الأشياء لتملأ ذاتك، حينها تصبح قادرا على رؤية الجمال في الفراغ ذاته، وستشعر بالسلام. وبعد لحظة طويلة من التأمل شعر الشاب بنوع من التحرر، وكأنه قد تخلص من حاجته للبحث الدائم عن شيء خارج نفسه. فقد أدرك أن الحياة ليست مجرد رحلة لملء الفراغ، بل تجربة للتعايش مع الفراغ بسلام ورضا. على مر الأيام بقي الشاب وبدأ ببطء في فهم الحكمة في تعليمات العجوز الحكيم. تعلم السير في كل طريق دون توقعات، والارتفاع والسقوط دون تشبث. ومع مرور الوقت شعر بسلام عميق في المساحات التي كانت يوما ما مليئة بالشوق المستمر. وأخيرا نظر العجوز الحكيم إلى الشاب بفخر وقال: كوبك فارغ الآن يا تلميذي، الآن هو جاهز ليملأ.
انحنى الشاب بعمق، عالما أنه أخيرا وجد الامتلاء الذي سعى إليه طوال حياته، ليس في التمسك بل في التخلي. كما ترى في الحياة وفي حياتك، في كل جانب من جوانبها لا تتوقف عن تعليمنا، عن تذكيرنا بمدى هشاشتنا ومدى حاجتنا إلى قوة التحمل والصبر. الحياة كالتيار الذي يجرفنا معه، تصعد بنا تارة وتهبط بنا تارة أخرى، تضعنا أمام مواقف لم نتوقعها، تحطم في داخلنا أي شعور بالثبات أو الاستقرار. إنها كالطريق الذي نسير فيه، يبدو أحيانا واضحا وأحيانا غامضا، وكأننا نمشي بلا وجهة واضحة. كل شيء يتغير ولا يبقى شيء على حاله، والقبول بهذه الحقيقة يجعل قلوبنا أكثر انفتاحا ومرونة. الحياة لن تكون طريقا معبدا، بل ستكون كالمعلم العجوز الذي يقف على الجانب الآخر من الوادي وينظر إلينا بنظرة حكيمة تحمل في طياتها دروسا خفية لا ندركها إلا بعد رحلة طويلة من المحاولة والسقوط والقيام مجددا. إنها تلهمنا أن نتحلى بالشجاعة، أن نواجه الرياح العاتية دون تردد، وتعلمنا في الوقت ذاته أن نتحلى بالمرونة، أن نعرف متى يجب أن ننحني أمام العواصف لننجو ونعود أكثر قوة. إننا نحاول في كل لحظة ملء هذا الفراغ العميق في داخلنا، نحاول الإمساك بأحلامنا، أهدافنا، وكل ما يمنحنا شعورا بالأمان والرضا، ولكنها أحيانا تبتعد عن متناولنا، تنزلق من أيدينا كما تنزلق الرمال بين الأصابع. من يحقق الاستقرار الداخلي لا يحتاج إلى التمسك بالأشياء الخارجية، لأن قلبه يبقى ثابتا في وسط العاصفة. إن أحد أكبر دروس الحياة هو أننا مهما كنا نمتلك من السعادة أو النجاح لن تكون ملكا دائما لنا. هناك لحظات من النشوة والانتصار، ولكن هناك أيضا لحظات سنشعر فيها بالفراغ، وكأن كل شيء يتلاشى أمام أعيننا، وهذه اللحظات هي التي تكشف لنا عن طبيعتنا الحقيقية، عن عمق قلوبنا وقوة أرواحنا. فهي تسلب منا الأشياء الثمينة مرارا وتكرارا لتعلمنا عدم التعلق، لتعلمنا أن نتخلى دون أن نفقد الأمل، وأن نبني ثقتنا في قدرتنا على البدء من جديد، بغض النظر عن عدد المرات التي نسقط فيها. حين نبدأ برؤية الحياة من منظور أعمق، من منظور التجربة وليس من منظور النتائج، نتعلم حينها أن نجعل من الفراغ في داخلنا مكانا للنمو، مكانا نسمح فيه لكل شيء أن يكون، ونقبل فيه عدم اليقين والخوف والألم. الطريقة الوحيدة للتعامل مع العالم بلا توقف هي الامتثال له، وقبول أنه متغير دائم. الحياة تعلمنا أيضا أن القوة لا تكمن في التمسك، بل في القدرة على التخلي، على العيش دون توقعات تجعلنا عبيدا للأشياء التي نرغب فيها. كلما تمسكنا بشيء أكثر، كلما فقدنا القدرة على رؤيته بوضوح، كما يفقد النهر سكونه عندما يحاول أن يحتفظ بمياهه بدلا من أن يجري بلا توقف. وها نحن هنا نسير في هذا الدرب الصعب، نتعلم درسا بعد درس، ونكتشف أن المعلم الحقيقي ليس ذاك الذي يعطينا الأجوبة، بل ذاك الذي يطرح الأسئلة ويتركنا نجد الأجوبة في أعمق أعماق أرواحنا. الحياة بكل تفاصيلها ليست مجرد رحلة للحصول على المزيد، بل رحلة للعودة إلى الداخل حيث يكمن السلام الحقيقي. وكما قال جلال الدين الرومي: كل شيء في الكون موجود بداخلك،
اسأل عن كل شيء في داخلك. وهكذا، عندما نصل إلى القناعة بأن الحياة ستحطمنا مرارا وتكرارا، وأن السعادة والنجاح زائلان مثل ضوء الشفق، نبدأ بالتعايش مع التغيير، ونحترم اللحظات العابرة، ولا نحاول الإمساك بها إلى الأبد. ندرك أن العمق فينا لا يتشكل إلا من خلال اللحظات التي شعرنا فيها بالضياع. نتمنى لك حياة أفضل يوم بعد يوم.